ريزولتا هيا الداتا تيبل ديالي عامره مزيان اولا الداتا جريد فيو ديالي عامره بيان سور. دونك دابا بقى ليا نعمر شنو الكومبو بوكس. هاد الكومبو بوكس ما بقاش نعمروها بلا ميثود اللي كنا كنديرو او نيفو ديال المود كونيكتي. غنجي غنقول ليه عافاك سير ليا ليست كاتيجوري وسير لي افيكتي ليها كوم داتا سورس شنو ادو بوان دي تي كاتيجوري. مزيان الا درت لي بحال هكا سا مارش. دونك افيكتيت لي دوني. دونك الا درت كومبيلي اكزيكوتي لاحظوا معايا شنو افيكتا ليا ما عرفش شنو يافيشي كوم فالور. علاش؟ لان داتا تيبل اولا هاد لا طابل كاتيجوري فيها الاي دي وفيها لون واخا يكون فيها غير كولون واحد هو غيدوخ غيقول لك ما عرفش شنو نافيشي واش لا فالور الاي دي واش لون نو يعني ما عرفش شنو يافيشي بيان سور واخا تكون غير وحده. الوغ دابا خصني نسيباري نقول ليه عافاك سير لي الليست كاتيجوري من بعد ما تافيكتي ليها الداتا سورس ديسبلاي ممبر. هذاك الشيء اللي غيتافيشا هو لون نو وهذاك الشيء اللي غنخدم به وسط لو كود ديالي باش ندير لانسيرسيون يعني هو الفاليو ممبر هو الاي دي. سا مارش سي لا ميم شوز اللي عندي هنايا الاي دي لو نو سا مارش. حيت دابا ملي كنديرو حنا واحد كنديرو السيليكت ديال واحد لا طابل كيمشي كيجيب ليا لا ستركتور ديالو كيف دايره كيجيب ليا غير لا ستركتور. ملي كنقولوا لا ستركتور هو السميه ديال لي كولون حتى السميه ديال لي طابلو ما كيعقلش عليها حتى لو تيب ما تيعقلش عليه هو كيجيب لك جوست السميه ديال لي كولون. داكشي علاش عطيتو هنايا لو نو والاي دي. يعني بالنسبه لي دابا من افيكتيت ليه هنايا الداتا سيت صافي هو عارف بلي ان هاد ليست كاتيجوري عندها كوم لي زيليمون عندها في لا كولون نو عندها اي دي. دونك لاحظوا معايا دابا درت كومبيلي اكزيكوتي دابا افيشي ليا انفورماتيك جيستيون كونطابيليتي او نيتورك اي تي سون افوار انني ندير اون بوكل اي انسي دو سويت. كاين اللي كيقول لك مثلا باغ اكزومبل انا مثلا مع الوقت مشيت بدلت السميه ديال لا كولون مثلا مشاو الناس خدامين في لا كرياسيون ديال لا طابل كاتيجوري بدلوا هذا لو نون ديال الكولون ما بقاتش انا سميتها باغ اكزومبل سموها النيم اولا ديسكريبشن. دونك لاحظوا معايا سموها ديسكريبشن. دونك هنا غيطرا لي ايرور او نيفو ديال البروغرام ديالي بيان سور. هنا حيت انا عاطيه اون فالور اللي هي ستاتيك مافيكتيها. الوغ باش نيفيتي انا هاد البروبليم نرد هادي لو نو. دونك باش نيفيتي انا هاد لو بروبليم ديالي نعاود نيكزيكوتي نشوف الريزولتا هي هذيك مزيان. دونك باش نيفيتي هاد البروبليم انا نعطي لها هادي اوتوماتيك. كي غنقول ليه عافاك سير ليا الداتا تيبل اللي هي دي تي كاتيجوري وعافاك سير ليا لا كولون. غيقول لي اين كولون غنقول ليه سير ليا لا كولون رقم واحد حيت عندي لا كولون رقم 0 هي الاي دي ولا كولون رقم واحد هي لو نو. عافاك روتورني ليا الكولون نيم. عطيني لو نو ديال لا كولون عطيني لو نو ديال لا كولون. دونك دابا واخا نبدلها او نيفو ديال الداتا بيز غيبقى يجيب لي ديما لو نو ديال لا كولون رقم واحد اللي كاينه او نيفو ديال طابل كاتيجوري. سي لا ميم شوز ندير كوبي بيست ونقول لي عافاك سير جيب لي لو نو ديال لا كولون رقم 0 اللي كاين او نيفو ديال دي تي كاتيجوري. دونك لاحظتوا معايا دابا درت كومبيلي اكزيكوتي سي لا ميم شوز ميم ريزولتا. واضح البرانسيب؟ واضح. تري بيان. دونك شنو بقى لي دابا؟ دونك انا عمرت صافي درت هنا سالت لا كومونيكاسيون مع الداتا بيز هنايا. دونك هنا فان ديال الكويري ديالي. دونك هذا هو الديبي باغ اكزومبل. دونك باش تعرفوا بلي اننا كنهضروا مع الداتا بيز اون سول فوا فوالا في لو مود ديكونيكتي بيان سور سا مارش. دونك عندي هذا هو الاخر عندي لي بوطون دو نافيغاسيون اي انسي دو سويت. مزيان. دونك الا بغينا ناجوتيو عندنا دي كلاس اللي كنديرو بهم لاجو اي انسي دو سويت سا مارش. دونك باغ اكزومبل مثلا غنمشي لاجو مثلا عندي لي زينبوت ديالي هما هادو نقاد لهم الاوردر. دونك في لافيشاج دونك اوردر طابيلاسيون هادي الاولى الثانيه الثالثه الرابعه خمسه السادسه اي فوالا ندير مثلا لاجو اي انسي دو سويت. دونك نسوف كاردي مزيان. دونك غير هو خصكم تلاحظوا واحد الملاحظه ملي كندير انا كومبيلي اكزيكوتي ملي كي افيكتي ليا الداتا سورس بالنسبه للكومبو بوكس كيطلع ليا كوم كوا بلي ان واحد لايتم سيليكسيوني باي ديفولت. في الاول كي سيليكسيوني هاو.
دونك انا باش نيفيتي ان يكون سيليكسيوني شي حاجه او نيفو ديال الكومبو بوكس ديالي، كنمشي كنقول ليه عافاك سير لي الليست كاتيجوري سيليكتد اندكس، اعطيها ناقص واحد. ناقص واحد لا بوزيسيون زيرو هي انفورماتيك، دونك الا مشيت دابا درت بحال هكا وقلت له هذه هي لا بوزيسيون 0 1 2 3 بحال اللي شفنا في لي طابلو. دونك ملي كتقول ليه ماينس 1 اولا ناقص واحد تيقول لك ما كاين حتى شي فالور، داكشي علاش كيافيكتي لك نول. دونك لاحظوا معايا دابا غندير ليه كونترول كا يو بيان سور وغنمشي نقول له كومبيلي اكزيكوتي. لاحظوا معايا طلع لي ان الكومبو بوكس ما فيها حتى ايلمون مسيليكسيوني، داكشي علاش كنديرو هادي. غير هادي عندها واحد الامباكت، عندها واحد الامباكت انه ملي كدير هاد، عندها واحد الامباكت بيان سور ملي كدير هاد لا ميثود هادي اوتوماتيكمون كيمشي تيكزيكوتا ليفينمون ديال الكومبو بوكس ليست كاتيجوري. غنهضروا على هادشي اون ديتاي بيان سور. سا مارش. دونك بالنسبه لينا حنايا كلشي خدام، دونك لاحظوا معايا ها هو كلشي خدام. سا مارش. دونك عندنا الكومبو بوكس ديالنا يا سيدي سود. واضح البرانسيب؟ مزيان. الوغ دابا غنمشي ندير واحد لاجو. دونك غنمشي